كيفاش ولا كيبان الشاب اللي كيقرا في الدراسة الجامعية وقرب يتخرج او لا تخرج ومشى خدم، وفي السنة الاولى والثانيه، بمعنى كنتكلموا على واحد الشاب عنده ما بين 25 26 سنة وهو لازال يعف نفسه وما عمره ما كانت عنده شي علاقة في الحرام، صار ينظر اليه على انه، زيد سيدي les adjectifs، معقد، قديم، غشيم، وزوينيني. ومبغينا ندخلوا في التفاصيل حيت معنا بنات. C'est bon، هذا ولا كيتشاف فيه. بالله عليكم، نفس القضية بالنسبة للبنات، principe le même. بالله عليكم، لا يذكركم هذا بقول الله عز وجل: اخرجوهم من قريتكم انهم اناس يتطهرون؟ هي ولا ماشي هي؟ طيب، علاش ملي كنقراوها في القران تتبان لينا كنقولوا هاد قوم لوط كانوا مساخيط، هاد الصقعين هادو؟ علاش كتمشي انت لقوم لوط الصقعين اللي كانوا مساخيط؟ حنا هنا.